عجينة الفطاير اللي راح تستخدمها لكل الأنواع بدون استثناء. اليوم بدي أقدم لكم إياها وبنعمل مع بعضنا فطاير السبانخ. في عندي هون كاسة مي 200 ملي راح فضيها بصحن لحال، وراح فضي فوق منها 10 جرامات خميرة فورية أو معلقة مثل ما انكم شايفين، معلقة مع الرمل اللي هي 10 جرامات فورية خميرة. وفي عندي هون تقريبا معلقتين سكر أو 40 جرام سكر، هي معلقة وهي معلقتين مع الرمين طبعا، وهي نص، هدول 40 جرام تماما. وفي عندي هون محلب، وفي عندي ملح، هدول بدي اضيفهم للطحين. بحرك الخميرة بهالشكل مع بعضها لحتى تتفاعل، وبدي اتركها على طرف. بس تفاعلت مع بعضها بضيفها فوق الطحين. في عندي هون كيلو طحين، اليوم رح اسوي لكم كيلو طحين كامل. وفي عندي العجانة، إذا كانت مي متوفرة ما في مشكلة، رح فضي العجينات الطحينات أول شي فيها كيلو مثل ما انكم شايفين. وبدي فضي فوق الكيلو 10 جرامات ملح، وربع المعلقة أو نصها محلب. طبعا في كتير ناس بتقولكم المحلب نحن ما بنحطه، بس أنا بنصحكم تحطوا هالمكون هذا، كتير طعمته لذيذة. رح نضيف معلقة المحلب وبنحطه على العجانة. وفي عندي كف العجين تبعها اللي هو بيعجنها تمام. هاي المرحلة الأولى. وفي عندي هون كاسة مي تانية أنا رح ضيفها للعجين قبل ما أضيف الخميرة، ومنشغل العجانة على الواحد، بنسمي بسم الله. طبعا أنا معير لكل كيلو طحين بياخد معي نص كيلو مي، فالكاسة هاي تجي 200 ملي، أنا حطيت كاسة ونص هلا 300 ملي، وكاسة حطيناها للخمير لبين ما يتفاعل مع بعضه بصير عندكم نص كيلو. كمان رح نرجع نشغل ونستناه لينعجن مع بعضه. وهي العجينة يا حبايب الصراحة إذا ما حطيتوا لها معلقتين حليب بودرة بضل لونها مو زيادة، لأن لون السكر بيعطيكم غير لون حليب البودرة. طبعا نحن حاطين هون معلقتين صغار، وهي 3 معالق صغار حليب بودرة، بيعطوكم اللون الوردي اللي انتم بتحبوه بالفطاير. اغلب الستات ما بيعرفوا شو سر المحلات انه ليش هيك لون الفطاير عندهم احلى واجمل. السر تبعها هو فقط بالحليب كامل الدسم اللي هو بودرة. مثل ما لاحظتوا حطيت 3 معالق، وهون عندي الخميرة مثل ما كنتم شايفين كيف اشتغلت. شوف كيف صارت سماكتها تمام. هلا بضيفها فوق المزيج، راح نسمي بسم الله ونضيفها كلياتها. شوفوا كيف دابت الحبيبات بشكل كامل. وبنرجع بنشغل العجانة وبنستنى العجين لحتى يتجانس كلياته مع بعضه. وبعد ما وصلت لهالقوام هاد في عندي هون زيت زيتون رشة صغيرة. طبعا ما عندكم مشكلة إذا زيت نباتي، بس أنا بفضل زيت الزيتون بهالأكلة هاي. وهيك صارت عندي العجينة جاهزة مثل ما انكم ملاحظين قوام شلون. شايفين قوام ما بده يكون ناشف وبنفس الوقت ما يكون قاسي، بده يكون فيه شوية مطة. راح نحط زيت زيتون شوي هون بهذا الصحن مع دهنة كاملة تمام، ونطالع عجيناتنا وناخدن عليه. يعني هاي العجينات هلا بدنا اياها تختمر وترتاح لبين ما نجهز باقي المواد. شايفين شلون؟ طبعا بتنزلوها بتغطوها لحتى تختمر معكم. بدها تقريبا تريح نص ساعة لثلاث ارباع ساعة لحتى يختمر العجين بشكل كامل. شوفوا معي شلون العجينة، وانا بدي اقلب عفاها مشان ما ينشف وجهها، يعني بدي اياها كلها تكون طرية. هي عجينتنا هيك جاهزة. هلا تغطوها على طرف وتتركوها بمحل دافي لحتى تختمر على اخر، وبعد منا نشتغل فيها. وهلا رح ننتقل لتجهيز السبانخ. هاي السبانخ بدنا ننتبه كتير نحن عم نشتريها ما تكون مسلهجة بالسوق، لان في كتير ايام بتكون مسلهجة. كلمة مسلهجة بتكون يعني مضروبة، وبنفس الوقت ما يكون في عليها رمل. طبعا بعد ما بتاخدوها على البيت بتغسلوها بشكل جيد جدا. شايفين هلا الورق، بدي افرجيكم هيك الورقة شلون مغسولة بشكل ظريف كتير اكثر من مرة يعني الصراحة. فهذا الحكي ننتبه عليه نحن عم نغسل لحتى ما يكون فيه رمل او تراب
ويكون يدخل على معدتنا وما بقى نعرف نصرفه. وتعرفوا انتم الرمل والتراب قصة كبيرة، فلذلك الغسيل كتير مهم. لو طولتي يا ست البيت بغسيله شوي بس راح تاخدي النتيجة الصحية المنشودة لأهل بيتك. في عندي هلا هدول تقريبا أنا هون كيلوين، أنا فارم هون من شوي وعاصر وخاسرهم، وهلا بدي كمل فرم الكمية الثانية. طبعا نحن المفرم بشكل ناعم العض هذا قد ما بتحسوا نعموه، لأن هذا راح يدوب ما بدنا يبين. تمام. وبنفس الوقت مشان يستوي معنا بقلب الفطاير. بس خلصنا فرم هذا الناعم هيك ننتقل كل ما كتر الورق منخشن. هلا هذا مثل ما انكم شايفين هيك، لاحظين معي شلون فرمه كتير بسيط. طبعا نحن بس فرمناه ما في داعي نرجع نغسله مرة تانية، لأن نحن بالأساس غسلناه بشكل جيد. إذا بدنا نغسله مرة تانية نحن عبارة بس عم نروح المواد الفايدة بالسبانغ، فبدنا ننتبه على الموضوع ما نغسله كتير مشان ما نروح الفوائد اللي فيه. شايفين معي؟ بسم الله ما شاء الله على اللون، أحلاه شيء ظريف كتير. شايفين لون السبانغ؟ هذا الشكل اللي بدي اياه. راح كمل فرم هالقطعة هاي وانتقل لتحضيره مباشرة. بنجيب طنجرة وبنحطها على النار، واغلب الصبايا والشباب بيقولوا لي ابو ضياء هاي الطريقة صارت قديمة، بس الصراحة انا بحبها. وبننزل السبانغ عليها لحتى ندبله بشكل كامل. راح ننزل كل الكمية وشوفوا هلا ايش قدها تكون وايش قدها تصير. ما بتنزلوا اي شيء تاني حاليا، بس السبانغ. طبعا نحن بدنا اياها تكون ميتها قليلة مشان العجين ما يكون كلياته مي. لاحظوا الطنجرة كيف تعبت كلياتها سبانغ. هلا ننزل برشة ملح لحتى نساعده على الدبلان اكتر. طبعا معلقة معلقتين ما عندكم مشكلة، وبنحرك فيه لحتى يدبل كلياته من تحت لفوق. وبس اللي صار يدبل بيكون هذا هو النتيجة اللي بدنا اياها. بعد اقل من دقيقتين لاحظوا معي كيف نزل وصارت تنزل ميته. لسه بده تقريبا 6 دقائق ل7 دقائق لحتى اضمن دبل كلياته وبزل المي تبعيته. شايفين لونه؟ هلا بيطفي عنه النار ومباشرة نحطه بالمصفاي لحتى نصفيه بشكل كامل من المي. بسم الله، شوفوا المي بدها تطلع منه. هلا هيك بنفضيه كلياته على المصفاية وبنتركه لحتى يصفي. بسم الله على اللون احلى. شوفوا اللون. بيلزمني 3 حبات بصل، ممكن تحطوا بصلتين ممكن 3 ما عندكم مشكلة. بدي افرم البصل بشكل ناعم جدا وبعد منا شوحه على النار. طبعا الطريقة انتو وذوقكم، بتحبوا تعملوه شرايح، بتحبوا تعملوه فرم ناعم وما يبين بقلب السبانغ. انا الصراحة بحبه بشكل ناعم. بعد ما خلصنا البصلات مثل ما انكم شايفين، هلا في عندي هون زيت زيتون، ويفضل زيت الزيتون الاصلي. راح افضي كمية من زيت الزيتون، وبعد منه راح ننزل بالبصل. نسمي بسم الله وننزله. وبعد ما استوى البصل معي واخذ لون كرملي خفيف مثل ما انكم شايفين، بنزل معلقة دبس الفليفلة. وهي الطعمة لا تقولي منا ما نضيفها، ضيفوها لأن هي سر النكهة اللذيذة وسر الدوزنة. راح نحبسهم مع بعضهم كمان فترة لحتى نضيف باقي المواد. هديت النار تحتها وتركتها لحتى تتبل مع بعضها. مثل ما انكم ملاحظين حطينا أول شي دبس الفليفلة. هلا شو راح نحط يا حبايب؟ هلا ربع المعلقة، شايفين؟ ربع بس هيك براسب منها كمون. تمام. وعندي هون معلقتين كزبرة. هي المقادير الأصلية، ترى لا تزودوا وتنقصوا على كيفكم لأن الموضوع عبارة عن دوزنة نكهات. وربع المعلقة هيك كمان فلفل أسود. وبنخلط المواد هي كلها مع بعضها البهارات ونخليها تتدبل لحتى ناخد الطعم اللذيذة. بعد اليوم إذا نحن نزود طعمة كمون راح تصير طعمة السبانغ كلياتها كمون، والصراحة ما بنصحكم. شايفين هيك كيف المواد كلها تدبلت مع بعضها وصارت التبلة هيك جاهزة عندي. وهلا بدي اضيف السبانغ. شايفين كمية المي؟ هاي المي ما لها شغل ابدا. وهي السبانغ انا كنت كل شوي شو عم بعمل؟ عم بكبسها بهذا الشكل لحتى طالع منها المي.
لاحظين معي لساتها ساخنة. هلا شو بدي اعمل؟ مباشرة بدي فضيها فوق التبلة، واذا كانت عندكم الصينية بتكفي الكمية نزلوها مباشرة هيك. بناخد كل السبانغات وما نترك ولا وحدة مشان عمو باباي ما يزعل منا، ونقلبهم مع بعضهم. والنار هادية هون كتير على فكرة، يعني ها ما بدي اياها نار عالية، بدي نار هادية بس لحتى دوزن النكهة مع بعضها. بعد 5 دقايق من على نار هادية شوفوا معي شلون مي ما فيها، بالعكس امورها كتير تمام ومي ناشفة، وانا ما بدي اياها ناشفة على الاخير. لاحظين معي شلون؟ يعني اول شغلة احنا كسبنا انه ضلت القوام والفايدة كلها فيها. هيك صارت عندي جاهزة. هلا راح طفي عنا النار وارفع مباشرة على صحن تاني فضيها. ما بدي اياها تضل تاخذ حرارة اكتر من هيك، وعم بفضيها قصادا مشان تشوفوا انه ما فيها مي. وهلا بننتقل لمرحلة التبلة الأخيرة اللي بتنحط على البارد. هلا بدي استنى هذا القوام كله ليبرد، وبعد منه كمل تتبيلته. وبما تبرد السبانغ الحشوة راح فرجيكم شو صار بالعجينة. تقريبا صار لها نص ساعة، وهلا بدي كورها وجهزها لبين ما تكون صارت عندي تبلة السبانغ باردة. شوفوا العجينة كيف صارت، بسم الله. شوفوا الخميرة تبعيتها، هاي العجينة الذهب، بسم الله ما شاء الله، رائعة جدا، قوام اسفنجي ولا احلى من هيك. هلا بعد ما هيك اخذتها شو بدي اعمل فيها؟ راح اخذ منها قطع بالحجم المطلوب اللي بدي اياه انا، مشان اعمل قطع السبانغ، قطع العجين. طبعا هون في عندي مثل ما انكم ملاحظين ورق زبدة، وهي العجينة باخذ منها قطعة بقطعة. طبعا الموضوع بيرجع لكم انتم كيف بدكم تكوروها، بتكوروها ما عندكم مشكلة، وباخذهم بشكل دائري. طبعا نحن ايدينا معيارات، تقريبا قطعة وزنها 40 ل 50 جرام. شايفين بدي كورهم بهالشكل، هاي كبيرة شوي، او تعال لك بهذا الشكل. هاي قطعتين، وبنحطهم بالصاج هون، بنريحهم كمان فترة، وبنرجع بناخذ قطعتين تانيات هذا ومثله لحتى ننهي الكمية كلها. طبعا هلا انا ايدي معيرة مثل ما قلت لكم على 50 جرام، 55 40 الحجم اللي بيناسب، بس هذا الحجم رائع جدا. بضل باخذ لحتى اخلص العجينة كلياتها. اخر كم قطعة مثل ما انكم ملاحظين معنا خلصناهم وصاروا جاهزات. ضلوا هالقطعتين، نحن بنحاول يكونوا كلهم نفس الحجم، الفكرة بنفس الحجم مشان يطلعوا كلياتهم هيك ظراف. وهلا شو بنعمل؟ بنرش له رشة طحين، وبنرجع بنريحهم، بدهم تريح 10 دقايق تانيات بتكون الحشوة عندي هديك صارت جاهزة. بس هون وقت تريحوهم غطوهم بقماشة مشان ما ينشف وجههم. بعد ما بردت التبلة لاحظوا معي نشافيتها ما فيها مي ولا بدها تصفاية. هلا بننتقل لإضافة المواد الباردة. المواد الباردة اللي بتنضاف على البارد الصراحة اللي هي دبس الرمان، ولازم يكون أصلي إذا فيه، وإذا ما فيه الموجود، وحمض الليمون نص كاسة بنص كاسة. رح نضيف حمض الليمون، وبعد منه نضيف دبس الرمان. دبس الرمان بيعطي طعمة رائعة جدا لفطاير السبانغ. بعد ما ضفنا هون بنضيف فوقهم حب الرمان، رمانة أو نص رمانة بتكفي. راح أضيف أنا كمية تقريبا هالرمانة هي كلياتها، وأخلطهم مع بعضهم. ولاحظوا كمية الخلط شلون راح تكون، ولاحظوا السوائل إنه السوائل المناسبة جدا للحشوة. شوفوا النكهة هون غير شكل. وإذا لاحظتوا معي إنه أنا ما حطيت ملح أبدا، اكتفيت في الملح اللي حطيته في البداية، لأن الصراحة طلع ملحها كتير مدوزن. بعد ما خلطناهم مع بعضهم بيجي عندنا المكون السحري اللي هو السماء المطحون شغل أرمناز. إذا ما كان شغل أرمناز ما في مشكلة، يعني متواجد بيناتكم ما في مشكلة. هاي معلقة، هذا لا تكتروا منه لأني شغل أرضنا الصراحة فبيكون حموضته واضحة. معلقتين، ودلل حالك بالجوز، وإذا ما موجود ما في مشكلة حسب الرغبة يعني.
وهلا بنخلط المواد كلها مع بعضها، وصارت حشوتنا هيك تقريبا جاهزة لبين ما يجهزوا العجينات بنباشر حشي. بسم الله ما شاء الله، شوفوا اللون واضح عليكم، اللون أخضر ظريف والطراوة تبعيته غير شكل. وإذا فينا ندوق هلا كمان هيك معلقة لحتى نشوف الملح تبعه، ما عندكم مشكلة يعني. بسم الله. هلا الأكلة هيك بتدوزن، ما بصير يكون السبانغ ني، إذا ما أخذ الحرارة وانطبخ وطلعت طعمته هالطعمة هي اللي في تمي حاليا ما بيطلع طيب، فعلا طعمته غير شكل. وهي العجينة عندي مثل ما انكم ملاحظين، راح باشر بأول كم قطعة ساويتهم اللي هن من هذا الطرف. راح اخذ قطعة رشة طحين وعلى الشوبك. موضوع كتير بسيط، اللي عم يتابعنا من زمان اكيد صار معلم باستخدام الشوبك وكتير حركات. موضوع كتير بسيط، ونعملها بشكل دائري وسماكة وحدة. وهيك قطعتنا الأولى صارت تقريبا جاهزة. شوفوا سماكة العجين، مبين معكم تقريبا 3 ميلي أو 4 ميلي. وهي هي عجينتنا، شوفوا بسم الله ما شاء الله. هلأ بنباشر بالحشي، بناخد معلقة من الحشوة وبنحطها وبنسكرها بهذا الشكل مثلث. موضوع كتير بسيط، بين عليكم ما هيك. بحاول تكون الحشوة لكل الأطراف داخلة. بس وصلت لهون باخد الثانية وبعملها بهذا الشكل. أنا بدي أخد شكل ظريف فبخليها تكون هيك، وأنا عم بعملها فبتكون الحشوة توزعت معي تحت. لاحظي معي هالشكل الظريف ما أحلاه. وهي قطعتنا الأولى، بنحطها على صاج فيه ورق زبدة. مهم جدا تنتبهوا على التسكير. وناخد قطعة تانية كمان مع رشة طحين ونفرجيكم كيف بدها تطلع. ستات البيوت أول كم وحدة بتتعذبوا فيها، بس بعد المنة بيطلعوا معكم ذهب. والشكل يعني مثل ما بيقولوا العين دا تاكل. فأنتوا حاولوا قدر الإمكان تعملوا شيء مدوزن وما حدا يحسن يعيب على شغلكم. لاحظين سمكة العجين شد بساوية. وبنرجع معلقة، بسم الله ما شاء الله، خلت تكون معلقة مرتبة يعني. وبنسكر تمام. بس وصلنا لهون، موضوع كتير بسيط. وبنرجع بناخد الجزء التاني من فوق، وبتطلع معكم أطيب فطيرة سبانغ من عند عمكم أبو ضياء. بتدعونا وانتوا عم تعملوا هالحركات هاي. شايفين الدوزنة؟ لا تقولي ما مرتبة. وبس، ونحطها بالصاج ونحاول تكون مسكرة قدر الإمكان. وأنا كل ما اشتغلت حبة الصراحة كنت عم بغطيهم مشان ما ينشف وجهن. هي الكمية سويتها كلياتها. هلا راح اريحهم 5 دقايق لبين ما يكمل الفرن حماوي عندي، وبعد منها احطهم بالفرن. بتركهم مغطايين مشان ما ينشف وجهن. راح كمل صاج تاني لبين ما يحمل الفرن على الأخير، وهن يرتاحوا 5 دقايق فقط لا غير. وبعد منها على الخبيز. الحرارة صارت عندي تمام، الفرن بأعلى درجة. وهذول صاروا 5 دقايق. بسم الله ما شاء الله. بأكد عليهم هيك، بطلع وين مسكر، أو إذا في شيء فتح على الخميرة بحاول ضبه وارجع. تمام، بأكد عليهم كلياتهم وباخذهم على الفرن مباشر. بسم الله. هلا بحطهم بالوسط ومسكر عليهم. طبعا بعد 5 دقايق تقليبة سريعة، بسم الله ما شاء الله، حتى ياخذوا لون من كل الأطراف. شوفوا هي عنا فتحة هيك شوي صغيرة بس ما مأسرة. تقريبا صار لهم 7 دقايق. اوه حلهم، بسم الله ما شاء الله. وهي أول وجبة طلعت جاهزة عندي. بالعادة بقول لكم بخوا مي،
بس بفطاير السبانغ ادهنوهم زيت زيتون او زبدة، تمام، مشان تاخدوا الطراوة واللون الجميل. بسم الله ما شاء الله على هاللون. هاي الفطاير المدوزنة، شايفين شلون؟ هلا بنريحها شوي لبين ما نخلص الكمية كلها ومنقدم لكم اياها. بس بعد ما تدهنوهم زيت شو بتعملوا؟ شوفوا هي فتحت هيك مثل التين ما شاء الله، تفتيحتها ظريف كتير وبنفس الوقت ما نزعت المنظر. هلا بعد ما خلصنا هيك دهناهم زيت كلياتهم، اهم شي نحاول انه كلياتهم يكونوا مدهونات. تمام يا حبايب. وهلا بنمسك هيك القماشة وبنغطيهم فيها وبنتركهم لبين ما نخلص باقي الفطاير. مثل ما انكم ملاحظين هون في عندي شوي، راح كمل الشغل تبعها ونرجع. وهي الصاج الأخير صار بالفرن والكمية عندي صارت جاهزة. هذا الصاج الأول والصاج الثاني بعد ما برد، وراح نفرجيكم ندوق كمان ونورجيكم الطعمة واللون اللي في قلبها. شايفين؟ اوه بسم الله ما شاء الله. شوفوا العجينة كيف هيك هشة، كيف هيك العجينة اسفنجية. بسم الله. طعمة السبانغ واضحة والتبلة ولا أروع من هيك، يعني مدوزنة، لا تكتر ولا تقلل. السلام عليكم.